الوغ السلام عليكم الاخوان، مع اول فيديو ان شاء الله في الدرس ديال لي ترون كومان. غادي نبداو ان شاء الله الشيمي. اول درس عندكم في الشيمي سميتو لي زيسبيش شيميك. الدرس هذا راه سهل بزاف، في فقط تعاريف ودي ديفينيسيون، وكاين واحد لابارتي هي اللي فيها شويه ديال الخدمه، اما هو غالبا فيه غير التعاريف لانه ديما تيكون اول درس هو واحد التقديم ديال المقرر. ورقه السيلو كي ديما ونبداو على بركه الله. نبداو مع اول حاجه، اي درس خصك تبدا ضروري بالتعاريف، خصوصا في الشيمي لا ديفينيسيون. La définition ديال واحد l'espèce chimique. Alors, est un ensemble d'entités moléculaires ionico-atomiques identiques. هذا هو التعريف ديال l'espèce chimique. Alors نكتبوه على بركة الله. دونك كما قلنا est un ensemble هو واحد المجموعة d'entités ديال واحد العناصر موليكولير جزيئية ionique واتوميك جزيئية أو ذرية identique متشابهة. l'espèce chimique هو واحد المجموعة ديال واحد العناصر الذريه او الجزيئيه المتشابهه. بحال مثلا واحد الكاس مثلا ديال الحليب، ولا كاس مثلا ديال اللو. مثلا ناخذ مثلا كاس مثلا ديال اللو، عندي هنا مثلا الماء. فالماء هو واحد المجموعه، واحد لونسومبل ديال واحد لي موليكول ديال ديال اش دوزو. هو واحد لونسومبل ديال لي موليكول ديال اش دو. دونك هذا هو التعريف ديال النسبيش شيميك. ثاني حاجه خاصك تعرف هو التقسيم ديال هاد لي سبيش شيميك. اون جينيرال كتلقى ان سبيش شيميك يقدر يكون مقسم لجوج، يا اما كتلقاه ان سبيش شيميك تقدر تلقاه تو سامبلومون هو كنسميوه بيور، يعني كنقولوا بيور شي حاجه زعما صافيه، او ميلونجي او شي حاجه اللي هي مخلطه. دابا لي سبيش شيميك يقدر يكون بيور يقدر يكون ميلونجي. امتى تيكون بيور؟ ملي كيكونتيان ان سول سبيش شيميك، هو كيكون فيه واحد العنصر واحد فقط الكيميائي كيتسمى كونتيان ان سول اسبيش شيميك، في فقط عنصر كيميائي واحد. بحال مثلا لو بيور، بحال مثلا دابا الماء المقطر اش غادي نلقى وسط منه انايا؟ الماء المقطر غادي نلقى وسط منه فقط الماء. الا خديت انا واحد الكاس درت فيه مثلا الماء المقطر، اش غادي نلقى هنا وسط منه؟ غنلقى فقط وسط منه فقط الماء، نلقى فقط الذرات ديال اس2. ميلونجي ما تيكونش فيه فقط ان سول اسبيس شيميك، انما كتلقى فيه اكثر من اسبيس شيميك، دونك شنو كنلقاو في هذا الميلونجي؟ كنلقاو contient plusieurs espèces chimiques. كيكون فيه بزاف ديال لي زيسبيس شيميك، كتلقى فيه بزاف ديال العناصر الكيميائيه. بحالاش مثلا الا خديتي مثلا واحد المثال مثلا ديال ان جي دورانج، واحد العصير ديال الليمون، فما غاديش نلقى فيه انا فقط مثلا الماء، ولا غادي نلقى فيه فقط مثلا واحد العنصر اخر. هذا مثلا واحد ليكزامبل. مثلا الا خديتي مثلا واحد الجي دورانج، مثلا واحد الكاس مثلا ديال العصير ديال الليمون، ما غاديش تلقى فيه فقط الماء، انما غادي تلقى فيه مجموعه ديال العناصر اللي هي مخلطه. دونك هذا هو التعريف ديال ليسبيس شيميك اي ان انسامبل دونتيتي موليكولير ايونيك واتوميك ايدونتيك. هاد ليسبيس شيميك يقدر يكون بيور كونتيان ان سول اسبيس شيميك، في فقط عنصر واحد. بحال مثلا لو بيور، بحال مثلا الماء مثلا المقطر كنلقى فيه مثلا غير الماء. ولا يقدر يكون ميلونجي كونتيان بليزيور اسبيس شيميك، بحال ان جي دورانج عصير د الليمون، ما كنلقاش فيه فقط الماء، انما تلقى فيه مثلا الماء، تلقى فيه مثلا السيوك، كنلقى فيه مثلا بزاف ديال العناصر اللي داخلين في نفس العنصر. وهذه هي لا بارتي نيميرو 1 نقدروا نسميوها فقط واحد لانتروداكسيون اللي فيها لا ديفينيسيون ديال ليسبيس شيميك. لا بارتي نيميرو 2 هي الاناليز شيميك. هاد الاناليز شيميك هذه هي اللي فيها الفهامه. هاد الاناليز شيميك كتعتمد على ايش؟ على انني نفهم انايا بانه في الدرس ديالنا غادي نلقى التمارين كيكونوا محطوطين فقط في هاد الاناليز شيميك. دونك اش كيكون عندك؟ تيكون عندنا واحد اليمون واحد الطعام. هاد الاليمون هذا نقدروا نقولوا تيكونوا فيه بزاف. خذ مثلا واحد التفاحه، هذه اليمون واحد العنصر غذائي مثلا التفاح. راه الاليمون كتلقاه كونتيان de nombreux، كيكون فيه بزاف ديسبيس شيميك، كيكون فيه بزاف ديال لي زيسبيس شيميك. دونك حنا شنو خدمتنا؟ حنا تنبغيو اننا نحددوا شنو هما هاد لي زيسبيس شيميك اللي كاينين في هاد التفاحه. مثلا اول حاجه كنقدروا حنا نعرفوا بو اون ليدونتيفيي هاد المكونات او هاد العناصر ديال اللي كاينين في التفاحه، بو اون لي زيدونتيفيي اننا حنا نحددوهم عن طريق شنو؟ عن طريق الحواس ديالنا الخمسه. مثلا كتبغي انت التفاح تعرف مثلا شنو كاين فيه، ولا مثلا شد لك انا واحد الكاس قلت لك حدد لي شنو كاين وسط من التفاح، شنو كاين وسط من داك الكاس. كتشدو اول حاجه كدير كتشمو، مثلا تقدر مثلا تذوقو، تقدر مثلا غير من خلال الشوفه ديالك. دونك نقدروا حنا نحددوا شنو هما العناصر اللي تيكون عندي انا في واحد الطعام عن طريق شنو؟ عن طريق نو 5 الحواس ديالنا، الحواس ديالنا الخمس.
شنو هما الحواس ديال الانسان الخمس؟ كاين لا في، انا نشوف الكاس نقدر نعمل الشوفه ديالي مثلا نحدد شنو كاين فيه. كاين مثلا لو غو، مثلا كاين لو غو مثلا الذوق، كاين مثلا لو توشي مثلا انك تقيسو، كاين الحاسه الاخيره مثلا كاين لودور المذاق، كاين مثلا كنقولوا اخر حاسه لوي. مثلا الحواس ديالنا هما اللي كيخلينا اننا نحددوا شنو هما المكونات ديال واحد الطعام. ولكن انا ما يمكنش نبقى نستعمل مثلا الحواس ديالي مع شي اغذيه كيلكم، حيت ممكن داك الغداء يكون فيه مثلا واحد التسمم ولا شي حاجه. واصلا هذا هو الشيمي، خصني انا ندير شي تجربه باش نحدد شنو هما العناصر اللي كاينين تما. وهذا هو الهدف ديال الفقره ديال الاناليز الشيميك، هو انك تقدر تحدد شنو هما العناصر اللي كاينين في واحد العنصر عن طريق واحد التجربه. باش نتفاهموا بان هذه الفقره هذه فيها فقط 3 ديال المراحل. المرحله رقم 1 هي كيفاش دير انت واحد الايدونتيفيكاسيون، يعني ايدونتيفيي، تحدد شنو ايدونتيفيي دلو، تحدد لينا لو بانه واحد العنصر جبتو لك انايا قلت لك بين لي ان فيه الماء. التجربه سهله، انه عندكم واحد الماده كتسمى بلوسيلفات دو كويفر هيدرات. كاين واحد الماده كتسمى بسيلفات دو كويفر هيدرات. شنو هي السيلفات دو كويفر هيدرات؟ هي واحد لا بودر بيضاء، هي بودر بيضاء. اين فوا كتقيس هاد لا بودر كتقيس الماء كيفاش كتولي زرقاء. دونك انا جبت لك واحد الحاجه قلت لك بين لي بلي راه فيها الماء. شنو غادي دير انت تو سامبلومون؟ غادي تشد ديك لا بودر ديالك غادي تزيد على داك التفاح. الا ولات داك لا بودر ولات مثلا زرقاء تنقول بانه داك العنصر التفاح فيه الماء. دونك نبداو بالتعريف. اول حاجه هو التعريف. شنو هي؟ لو سيلفات دو كويفر هيدرات. سيلفات دو كويفر هيدرات يعني واحد الماده كما قلت لكم، واحد لا بودر اللي هي كي دايره ايتين بودر بلونشاتر، هي واحد البودره اللي هي بيضاء. لوغسكيل توش لو il devient bleu. الوغ نكتبوا التعريف. لو سيلفات دو كويفر هيدرات ايتين بودر، هي واحد الغبره بلونشاتر بيضاء. لوغسكيل توش لو ملي كتقيس الماء il devient bleu، تصبح زرقاء. كيفاش انا غيجيني السؤال في الفرض؟ السؤال في الفرض غيكون عندك مثلا كومون، مثلا يجي استاذ يقول لك مثلا في الفرض كومون، واحد السؤال كومون، كيف نستطيع ايدونتيفيي ان نبين مثلا كو لا بوم، مثلا لا بوم، حنا غناخذ مثلا غير لا بوم التفاح كمثال، كونتيان، لان اغلب الاساتذه غيخدموا معكم في الدرس على التفاح، كونتيان دو لو. كيفاش تقدر تبين لي انت سيدي ان التفاح فيه لو؟ يعني هو شنو يبقى يتبدل لك في الفرض؟ يقدر يقول لك التفاح، يقدر يقول لك واحد الماده اخرى، ولكن انت الفكره راه نفس لا ريبونس غادي يبقى، راه ما كيتبدلش داك الشيء، راه تيبقى لك نيت نفس لا ريبونس. دونك كيفاش حنا نبينوا انه واحد مثلا التفاح فيه الماء؟ شنو هي التجربه؟ كتقول لي اون ديبوز ان بو دو سيلفات دو كويفر هيدرات. كنمشي ديك التفاحه مثلا، عندي مثلا واحد التفاحه انا مثلا هكا، بغيت نبين ان فيها مثلا، انا شنو قلنا فيها مثلا الماء. كنشد انا مثلا ديك لا بودغ ديالي مثلا كنكبها فوق التفاح هنايا. الا ولات لي ديك لاكوتي اللي حطيت فيها مثلا التفاح ولات مثلا زرقاء، هي لا بودر كيفاش كتكون في الاول؟ كتكون بلونشاتر. ولكن الا ولات زرقاء كنقول دونك راه لا بوم كونتيان دولو. علاش؟ لانني انا عارف بانه لو سيلفات دو كويفر هيدرات ملي كتقيس الماء كتولي كيفاش؟ كتولي زرقاء. دونك كاين نكتب ليه الجواب، كنقول ليه اون ديبوز نقوم برش، اون ديبوز او وضع ان بو، اون ديبوز ان بو de sulfate, un peu de sulfate de cuivre hydrate sur كنكبو ديك الغبره ديالنا دوك السيلفات دو كويفر هيدرات سيغ ان كارتيي، واحد الطرف ديال اش؟ ديال التفاح، ان كارتيي د لا بوم، واحد الطرف ديال التفاح. شنو غيوقع؟ قلنا تنقولوا سي الا ولا ليا لا كولور، الا تبدل ليا اللون، الا ولا لا كولور، سي لا كولور دو لا بوم ديال التفاحه ديالي انايا دوفيان، كي غيولي الا ولا لي اللون ديال التفاحه ديالي دوفيان بلو، اصبح ازرقا، تنقول دونك الوغ شنو؟ الوغ كو التفاح كونتيان دولو، الوغ كو لا بوم كونتيان دولو. وهذا هو السؤال اللي ديما كيتعطاكم في الفرض، كيعطيك واحد الماده الوغ كو لا بوم كونتيان دولو، نكملوا التعريف كونتيان دولو، ساهله. دونك يعطيك هو واحد التجربه، غيجي في الفرض ديريكتومون يقول لك مثلا كومون بو اون ايدونتيفي كو لا بوم كونتيان دولو. كنجي كنقول لي انا كون ديبوز ان بو دو سيلفات دو كويفر هيدرات سور ان كارتيي دو لا بوم،
Si la couleur de la pomme devient bleue, alors que la pomme contient de l'eau. شنو غيبقى يتبدل في السؤال؟ يجي مثلا يقول لي comment peut-on identifier que مثلا l'orange contient de l'eau. كنجي عاوتاني كنقول لي نفس الجواب. On dépose un peu de sulfate de cuivre hydrate sur un quartier. ما نقولش دابا de la pomme، نقول مثلا de l'orange. يعني تبقى يتبدل لي فقط هاد l'orange هنا وهنا. Si la couleur devient bleue alors que ما تبقاش عاوتاني لا بوم، تولي شنو؟ تولي عاوتاني لورانج كونتيان دولو. وهذا هو الدرس ديالكم تو سامبلومون. غيبقى يبدل لك انت داك العنصر، انت غتبقى تبدل معاه. هذه اول فقره كيفاش تبين واحد الماده كتحتوي على الماء. نمشيو للفقره الثانيه، شنو غنبغيو نبينوا فيها؟ غنبغيو نبينوا كومون مانتنون اون بو ايدونتيفيي. يكون عندي مثلا السؤال الثاني هي ايدونتيفيي الاولاني قلنا دلو، دابا غنمشيو لايدونتيفيي الثاني على بركه الله. في الفقره الثانيه غادي نهضروا دابا على ايدونتيفي او تحديد ان واحد الماده كتحتوي ليها على اللاميدون. واللاميدون ديجا قريتوه، هو النشا قريتوه في التاسعه. ايدونتيفي تحديد دو لاميدون او تحديد او تبيين ان واحد الماده كتحتوي على النشا اللي هو واحد السكر اللي بسيط. دونك شنو كنديروا انايا؟ كنقولوا كاينه واحد الماده كيف ما درنا في الفقره اللي قبل في تحديد الماء، كاينه واحد الماده اللي كنديروا حتى هنا نيت في التحديد ديال لاميدون ديال النشا. حتى هي كاينه، حتى هي واحد الطريقه باش كنديروا داك التحديد. اش من طريقه كندير تو سامبلومون كناخذ واحد الماده كتسمى بلو ديودي. شنو هو هذا لو ديودي؟ كناخذو قلنا شنو كناخذو لو ديودي، كناخذو الماء اليودي. اش كندير بهذا الماء اليودي هذا؟ هذا الماء اليودي ايتان ليكيد، هو واحد السائل. ملي كيقيس ليا هذا الليكيد اللي هو قلنا سائل ايتان ليكيد لوغسك il touche. ملي كيقيس ليا شنو؟ لوغسك دو كولور بلاتي ايتان ليكيد. خاصنا نقولوا في اللون ديالو كما قلنا في الاول ايتان ليكيد، نقولوا دو كولور. اللون ديالو في الاول كيفاش تيكون؟ دو كولور مارون، تيكون في الاول عنده واحد اللون اللي هو مارون. ولكن ملي كيقيس ليا انايا لوغسك il touche ملي كيقيس ليا لاميدون النشا، اش كيولي ليا اللون ديالو؟ ما كيبقاش مارون. لاميدون ملي تيقيس ليا قلنا لاميدون تيقيس ليا النشا il devient يصبح كيفاش كيولي اللون ديالو ملي كيقيس ليا النشا؟ il devient بلو نوار، يصبح ازرق مغلوق. هو الاول كيفاش تيكون الاولاني اللون ديالو الاولاني تيكون مارون، ولكن ملي كيقيس ليا لاميدون كيولي بلو نوار. دونك انا باش نبين ان واحد الماده كتحتوي على لاميدون، ونفس الفكره ديال التجربه اللي فات. جبت لك مثلا تفاحه، قلت لك بين لي ان هذه التفاحه هذه فيها مثلا نشا لاميدون. غتقول لي غنشدوا واحد الطرف من التفاحه هذه، غادي نكبوا عليه شويه ديالاش، غنكبوا عليه مثلا واحد كيلكو كوت مثلا. بعد الكوت غنديروا بعد الكوت ديالاش ديال لو ديودي. الا ولا لي اللون ديالها كان في الاول مارون ولا اللون ديالها من بعد ولا بلو نوار، تنقول بانه التفاح كتحتوي على لاميدون اللي كنا قلنا هو النشا. نبداو على بركه الله. كيفاش غيجينا السؤال؟ غيقول كومون بو اون ايدونتيفيي، نحددو كيفاش نقدروا حنا نحددو ايدونتيفي كو لا بوم التفاح يحتوي دو لاميدون، يحتوي على لاميدون. قلنا تجربه سهله كتقول لي لا ريبونس هو وناجوت كيلكو غوت كيلكو بعد القطرات كيلكو غوت دو لو ديودي ديال الماء اليودي، كيلكو غوت دو لو يودي. سي لا كولور اليدي. المهم كيفاش غادي نزيد انايا هاد القطرات ديال الماء؟ هي كتكون واحد اللعيبه سميتها لو بيبات، راه كتبان لكم في المختبر. كتكون واحد اللعيبه دايره بحال ما هكايا، وعندها هنا واحد الراس ديالها. هاد اللعيبه هادي ملي كنبقى نبرك عليها انا عندها ماسه كنبرك عليها كتبقى تقطر لي واحد القطيرات ديال الماء. دونك اون اجوت كيلكو غوت دو لو ديودي اليد دون ديال واحد البيبت، واحد بحال الحبات اللي كتبقى تعطينا داك الماء سيور. عاوتاني ان كارتيي واحد الربع كارتيي دو لا بوم. عاوتاني سي لا كولور، الا ولا ليا سي لا كولور دوفيان اصبح بلو نوار، اصبح بلو نوار. alors que la pomme contient de l'amidon. ساهله contient de l'amidon. دونك مزيان ها انت
قدرتي انك دير تحديد ديال لاميدون. شنو يبقى يتبدل لي انا في الفرض؟ ماشي بالضروره يقول لك لا بوم، يقول لك مثلا لورانج، اي ماده تبقى تبدل انت فقط هذه في السؤال. حتى انت غادي تقول اون اجوت كيلكو غوت دو لو ديودي على دون بيبيت سور ان كارتي، ما غاتقولش د لا بوم، غادي نقول مثلا ديال لورانج مثلا. سي لا كولور دوفيان بلو نوار الوغ كو غتبدل عاوتاني هذه غتقول فيها سميت الماده ديالك كونتيان دولو. ما كاينش ما سهل من هكايا. غا هو كيما قلت لكم راه ماشي بالضروره اصلا يقدر يعطيك مثلا، ماشي بالضروره يعطيك مثلا ماده مثلا د الماكله، يعطيك اي ماده يقول لك بين لي ان فيها لاميدون غادي تستعمل هذه الطريقه هذه. بقات لينا اخر ايدونتيفيكاسيون، كيفاش تيدونتيفي ماشي دابا الاميدون، كيفاش تيدونتيفي واحد الماده كتحتوي لك على اش؟ ايدونتيفي الجليكوز. كيفاش نبينوا على ان واحد الماده فيها سكر الجليكوز؟ عاوتاني غيكون لابد شي ماده اللي انا كنعتمد عليها، بحال مثلا الفقره اللي قبل. شنو هي الماده اللي كنت درنا في الفقره اللي قبل كتحتوي ليا على الاخر؟ هي لو سيلفات دو كويفر هيدرات. في الفقره الثانيه كيفاش نبين واحد الماده كتحتوي على لاميدون؟ كنستعملوا الماء اليودي. في الفقره الثالثه باش نبين ان واحد الماده كتحتوي ليا سيدي على الجليكوز، كاينه عاوتاني واحد الطريقه. شنو هي انك تبين ليا ليكور دو فيهلين، تستعمل واحد الليكور، واحد السائل ديال الفيهلين كيتسمى باش بليكور دو فيهلين. غير خصني التعريف ديالو كي ديما. الوغ ايتان ليكيد اون ابسونس دو سكر اي لي بلو. فاش ما تيكون سكر تيكون بلو، ولكن لوغس كيل توش او بيان لوغس كيل توش ليا هذاك الجليكوز il devient rouge بريكي، كيصبح عنده واحد اللون بحال ديال البريك ديال الياجور اللي كنبنيو به، كيولي عنده واحد اللون اللي هو بريكي. دونك نكتبوا التعريف ديالو. دونك التعريف ديالو تو سامبلومون ليكور دو فيهلين est un liquide en absence de sucre. فاش ما تيكون السكر il est bleu. lorsqu'il touche le glucose avec la chaleur ضروري من عمليه التسخين il devient rouge briquet. دونك كيفاش عاوتاني غادي يجيني عاوتاني السؤال في الفرض؟ غيقول لي يا سيدي كومون كيف comment peut on identifier كيف نقدروا نبينوا que la pomme تفاح عاوتاني، حيت صافي خدينا حنا المثال ديال التفاح غنكملوا contient الجليكوز، فيه مثلا contient لو جليكوز. نفس التجربه عاوتاني ديال قبيله. اش غادي ندير؟ اون اجوت ان بتيت مورسو دو لا بوم. غنقطع داك لا بوم ديالي، غنشد لا بوم ديالي مثلا غنقطع منها واحد الطريف وغنديرها فاش؟ غنديرها انا في واحد بحال واحد القنينه ديالنا ديال التجربه. غادي نلوح فيها انا مثلا ديك التفاحه ديالي غنحطها هنايا، غنحط داك الطرف التفاحه ديالي غادي نحطو هنا، وغنزيد عليه شنو؟ غنزيد عليه انا داك السائل ديال ليكورد فيهلين، وغادي ندير ليه شنو؟ وغادي نحاول نديرو انا ندير ليه لا شالو، غادي نسخنو من التحت. شنو غيوقع لي ديك الساعه؟ هو في الاول قلت لكم هاد الليكورد فيهلين تيكون بلو، ولكن ملي غادي يتلاقى مع الجليكوز ديال التفاح هذا غيولي روج بريكي. غنقول الوغ كو لا بوم كونتيان لو جليكوز. دونك نكتبوا التجربه كيفاش كدار. اون اجوت ان بتي مورسو دو لا بوم، غنشد واحد الطريف ديال لا بوم غنحطو هنايا دون ان تيوب، في واحد التيوب كي كونتيان ليكور دو فيلين. غنلوح عليه واحد الفيلين، غنلوح ديك التفاحه في واحد التيوب اللي فيه ليكور دو فيلين et on le chauffe وغادي نسخنو. si la couleur du liqueur de féline devient rouge briquet alors que la pomme contient le glucose. هذا ما كان بالنسبه لا بارتي نيميرو 1 من الدرس ديال لي سبيس شيمي. كانت هذه هي البارتي نيميرو 1. هذا الدرس بالضبط كيكونوا فيه تمارين بزاف، غنحاول نخدم معكم فيه تمارين بزاف وغادي نديروا فيه دي بارتي بزاف. خليكم على البارتيات الجايين. كي كنقول لكم ديما الفيديو ماشي بحال القسم، نشد لا فيديو نتفرج فيه اون فوا دو فوا تخوا فوا تنفهم الدرس انايا. ونحاول ديما كيما تنقول لك راه ما تبقاش غتفرج، راه بحال كتفرج في شي واحد كيضرب تراكسيون، راه ما عمرك انت غادي تصحاه، راه خاصك تمشي تطبق داك الشيء اللي كيدير داك الشخص. مثلا انا كتبت قدامك الدرس حتى انت ما تخسر والو، دير واحد الدفتر ودير هاد لاشين ديالي بحال المراجعه ديالك. ما بقاتش دير مراجعه، نشري دفتر ونبقى نتبع هاد الدرس هذا. الدفتر نبقى نقيد تعريف ماشي عاوتاني نكمل الدرس ديالي هنا وهنا. وغادي نخدم معكم بزاف ديال السلسلات في هذا الدرس هذا. هذا الدرس بالضبط غندير معكم فيه بزاف ديال السلسلات، بزاف ديال التمارين اللي غادي تلقاوهم دابا نيت في لا ديسكريبسيون. خليكم على البارتي الثانيه ديال الدرس. ملي غادي نديروا البارتي الثانيه ان شاء الله غادي ندوزو التصحيح ديال التمارين اللي غادي تلاحظوا شنو اغلبيه هاد التمارين وهاد لي مونتاج راه هما اللي غيديروا معكم الاساتذه. يعني خليكم على البارتي الثانيه ديال الدرس ونبداو في البارتي نيميرو 3 التمارين.
الله يسهل عليكم ويوفقكم. مرحبا بالاسئله ديالكم، بالانتقادات ديالكم، بالافكار ديالكم. غادي تلقاو في اللين ديال الديسكريبسيون النمره ديالي والكونت ديال فيسبوك ديالي. تواصل معايا تما الا خصاتك اي حاجه. الله يسهل عليكم اخوتي، تفرحوا والديكم ان شاء الله. تقاتلوا هذا العام، راه ترون كومان راه هو لا باز ديال الليسي. كي غدير انت طلعت ما مبازيش في ترون كومان، راه ما غاديش تخدم في البروميير باكالوريا، في الدوزيام باكالوريا. نتقاتل هذا العام هذا ونحاول نشد الفوكابيلير ديالي ونحاول نخدم اون فوا دو فوا تخوا فوا تنفهم. الله يسهل عليكم يا ربي ويوفقكم في الدراسه ديالكم. مع السلامه.